الخطره جايه كتعدي عليك طفله وتجيك اونفي باش طيش لها هضره. ايماجينيها واحد حدا يديك تسخط وقادر يدور لك يلبسك تو سامبلومون درك تطفى ما دير والو. try it. الوغ البارح جوايا 1h du matin قبل ما نرقد في الليل كنت ندور في انستغرام وتاكلت في واحد لارتيكل هكا تاع ان جروب تاع رجاله، اون ديزان تاع رجاله في واحد الحي هكذا، زودمو على ان جروب تاع بنات عايشين وحدهم في الدار. خرجوهم برا، خرجوا لهم قشهم، خرجوا لهم لي بابل تاعهم، شعلوا فيهم النار، حرقوهم. النساوين يزغرتوا في الحي هذاك وفرحانين برواحهم بلي شغل داروا حاجه مليحه. وش هي لا غيزون؟ بلي هادوك البنات اللي كانوا عايشين وحدهم يديروا في لا بروستيتيوشن. ça m'a fait chier كي قريت الارتيكل هذاك. it fucked me in the head. ensuite out I took a look ولقيت بلي الحكايه هذه صارت في قسطنطين، لا فيل اللي راني عايش فيها، اللي راني زايد فيها tu vois. and I was like what the fuck, parce que I just realized بلي لا سوسيتي اللي راني عايش فيها مش برك سوسيتي دو مير tu vois، سوسيتي تاع حيوانات مش تاع عباد مثقفين ولا عباد عندهم بخاخ يخمو بيهم ولا عباد كيما حاسبين رواحهم مدينين ولا عندهم دين وقاعدين يمشيو عليه. ما كفاش انه والله في اليوم عاد ما تقدرش تخرج الاز وتمشي في الطريق بلا ما تسمع واحد يقول لها راكي بوت ولا راكي خامجه ولا راكي موسخه ولا راكي فيك وفيك ولا على لابسه هكا ولا حوايج بزاف ما نقدرش نهضرهم. ما كفاش انهم لي فام عادو يخافوا يخرجوا في البلايص اللي ساكنين فيهم، عادو ما يقدروش يخرجوا من الدار ويهبطوا في الدروج تاع البلوك بلا ما يسمعوا حاجه مش مليحه من لي فاغابون اللي قاعدين ومطيشين منو من. ما كفاتش هذه حتى ولاو الناس دركا ما يقدروش يقفلوا على روحهم في ديارهم ويقعدوا طرونكيل. ما كفاش انه ماهمش طالقين لا اللي لابسه جلباب لا اللي لابسه ميني جوب لا اللي مع صاحبتها لا اللي مع الكوبان تاعها ولا راجلها ولا اللي مع باباها ولا امها. ما كفاتش انه في الطريق لا فيعت ما تقدرش تمشي الاز وتحس بروحها يتشم فيه هوا مليح وتمشي في الطريق بلا ما تسمع وسخ ودناها. I just don't fucking get it. It's fucking with my head. الرسول صلى الله عليه وسلم من نهار دخل لمكة قال لهم اللي يقفل الباب على روحه فهو آمن. كيفاه انت تروح تدخل عند نساء ما عندهم حتى واحد وتخرج لهم قشهم وتطيشوا لهم برا وتحرقوا لهم وتضربهم وتسبهم وما نباليش واش دير فيهم بأي حق؟ Who the fuck are you؟ تقولوا الدين قالنا، الدين ما قالش، ربي ما قالش، الرسول ما قالش، الرسول الكفار قال لهم لكم دينكم ولي ديني. تجي انت تقول للناس وتحوس الناس يلبسوا كيما تحب انت ويخرجوا الوقت اللي تحب انت ويروحوا وين تحب انت ويقدموا منين تحب انت. Who the fuck are you man؟ ربي خلق لاتر هومان راجل ومرأة كي بعضهم، كل واحد عنده الحق يدير واش يحب في حياته. الوغ لو كان تعدي عليك طفله في الطريق لابسه مشبوح وصار ديرونج
البروبليم مش فيها فيك انت. this simple easy. لكن انت باغباغ في مخك ومكبوت لهذاك البوان وفريستري ماكش قادر تتحكم في الغريزه تاعك، روح شوف طبيب، روح لقى حل لروحك. حنا نبقاو ديما نتحججوا بالدين، الدين تاعنا قال هك والدين تاعنا هك. الدين تاعنا قال لك مسلي في مسا وحده كي تعدي عليك في الطريق. الدين تاعنا قال لك قول لوحده راكي كي تعدي عليك في الطريق. اسكو الدين تاعنا قال لك احكم وحده من الصاك وقول لها عطيني النيميرو تاعك؟ لا ما قالكش، ما قالكش. الوغ سي كوا البروبليم؟ علاه نبقاو ديما نمسحو في الدين ونقولو الدين قال والدين قال والدين قال؟ الدين ما قالش. نو، نتوما اللي قلتو، نتوما اللي فريستري من داخل لواحد البوان وين ما تقدرش تريزيستي. لا غالب، لازمك تهضر، لازمك تعبر بطريقه تاع واحد انيمال مش تاع واحد عبد. ان فات لو كان حبينا نعرفوا على الرجاله في لا سوسيتي سو كومبورت بهاد لا فاصون، جو بونس با كو سي بزاف كومبليكي، باسكو لا فاصون اللي باتنا بها لا سوسيتي هي اللي خلات لو جون الجيريان يقول لي هاك من الصغر نلفوهم باللي الطفل خير من الطفله. ميم لي بارون كي يكونوا يهضروا مع ولادهم انت كطفل، انت كي طفله which is wrong, completely wrong. نولفو لا في باللي راهي زادت جوست بور سيرفير باش طيب تسيق من بعد تجيب الولاد و سي بون حياتها كامل خدامه. and this is completely wrong تاني. and نولفو الطفل يدير واش يحب بلا ما يكونوا كاين دي كونسيكونس، والطفله اي حاجه ديرها لي كونسيكونس كامل اللي يطيحوا عليها جامي نلومو الطفل نلومو غير الطفله. ميم في لي زيستوار تاع لارسالمون اللي صراو قدامي ولا اللي قريتهم ولا اللي بعتوهم لي ولا اللي حكاوهم لي بنات، ديما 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 يدوروا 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 والصباع تاع الاتهام يروح للطفله ديريكت. سي تا فوت انتي. اون بليس نولفو بلي الطفله دوا سو كوفرير كامل sinon elle va attirer l'attention في الوقت اللي سي با سا فوت، لا فوت تاع الحيوان اللي اتيرات لاتونسيون تاعو. Yeah, it's okay. تشوف وحده في الطريق تعجبك. Yeah, good. That's good. مي كاين proper ways to do it. كاينين طرق سليمة باش تتقرب من هذيك لا بيرسون ابار انك طيش لها هضره مش مليحة. That's not good for anyone. انت تبان ريديكول، هي تتجرح and no one wins. ولا كان على 1% هادوك اللي يعجبهم الحال سيل تو بلي ما تعممش على 90% اللي بقاو. فو جوست نفيقوا مع رواحنا ونفهموا باللي باش نكونوا better persons، باش تكون a better society لازم كل واحد يتلهى بروحو، يسقم روحو، try to be the best version of himself and stop telling other people to do what we want them to do. وجوست ديروا في بالكم باللي راجل تا صح جامي يطيش هضره المرأة، راجل تا صح جامي يضرب مرأة، وراجل تا صح جامي يسب مرأة. الخطرة جاية كي تعدي عليك طفلة وتجيك اونفي باش طيش لها هضرة، ايماجينيها واحد حدايدي قد تسخط وقادر يدور ليك يلبسك تو سامبلومون درك تطفى ما دير والو. try it stupid motherfucker.